بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية وبشرى للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. في الحلقة الماضية تحدثنا عن أن الله سبحانه وتعالى رفع عن الأمة الإسلامية إثم الخطأ، واليوم نتكلم عن أن الله سبحانه وتعالى رفع عن أمة الإسلام ما نسيه المؤمن. النسيان صفة من صفات الإنسان، صفة لازمة له، بمعنى أن الإنسان لا بد له من نسيان. ولذلك قال بعض العلماء إن الإنسان سمي إنسانا لأنه ينسى. والنسيان صفة نقص في البشر، وصفة الكمال لله سبحانه أنه لا ينسى. قال سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: لا يضل ربي ولا ينسى، يعني لا يخطئ ولا ينسى. وفي آية أخرى يقول الحق سبحانه وتعالى في سورة مريم: وما كان ربك نسيا. وذكر الحق سبحانه وتعالى أن هذا النسيان صفة لازمة لأبينا آدم عليه السلام، أبي البشر. قال سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. إذن النسيان صفة لازمة للبشر، لا بد أن تخطئ، لا بد أن تنسى. هل يؤاخذك الله إذا نسيت في الأحكام الشرعية؟ إذا نسيت، هل يكون الحق سبحانه وتعالى ويأمر الملائكة أن يلازمك في هذا الخطأ ويحاسبك عليه؟ يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ، يعني إثم الخطأ، والنسيان. النسيان هذه من الله عز وجل رحمة. تخيل أن هذه الصفة، النسيان، صفة رحمة أصلا من الله سبحانه وتعالى. تخيل أن الإنسان مات أبوه أو ماتت أمه وكان عزيزا عليه يحبه حبا جما، أو مات ابنه أو ماتت بنته أو ماتت زوجته أو المرأة مات زوجها، ولا تنسى. فتخيل أن الإنسان يظل متذكرا طيلة حياته مواقفه مع أبيه وأمه وأخيه وأخته والمرأة وزوجها. إن هذا يؤرق حياة الإنسان. ولذلك فإن تشريع النسيان في حد ذاته تشريع رحمة. لكن أحيانا يطغى هذا النسيان على الإنسان فينسى بعض ما كلفه الله به. في الصيام يأمر الله سبحانه وتعالى الإنسان أن يمتنع عن الطعام والشراب وشهوة الفرج من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. ينسى الإنسان أحيانا فيأكل أو يشرب. هل يحاسبه الله على ذلك فيفسد الصيام بهذا ولا يتقبل الصيام؟ أبدا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أكل أو شرب ناسيا فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. وأحيانا يكلف طبعا الإنسان بالصلاة المكتوبة، سميت المكتوبة لأن الله كلف بها الإنسان 5 مرات في اليوم. ينسى الإنسان أحيانا بعض الصلوات ولا يتذكرها بسبب النوم، بسبب الانشغال بالعمل، بأي سبب كان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلي إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. ثم تلا قول الله سبحانه: وأقم الصلاة لذكري. أرأيتم تشريعا يفيض إنسانية ويفيض حبا للإنسان ويفيض رحمة وتسامحا من هذا التشريع الإسلامي؟ رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. ونختم بدعاء الله عز وجل الذي علمنا إياه: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.